اكو فنان تسمعه وتخلص الأغنية وتنتهي خلاص، حتى ما تحفظها. فنان بسرعة يحفظك إياها. من ضمنهم مو لأن أختي رحمة من الفنانين اللي تحفظك الأغنية، تسمعها تحفظها، وهذه نادر تلاقيها عند فنان. نصيف زيتون عنده هذه الميزة، حسين الجسمي عنده هذه الميزة. اكو بعض الفنانين من تسمع له الأغنية على طول تحفظها، هو يعرف شلون يوصل لك إياها. اكو فنان يلتهي شلون يغني والموسيقى والعرب حلوة كلها على بعض، بس ما تعلم. يعني لو تسمعها بصوت ثاني تعلم. عمرك سمعت أغنية ذكرى ما حفظتها أو ما تتذكرها؟ مع العلم هو يغنوا الذكرى بعدها. فهذا واحد من الأشياء اللي تميز فنان عن آخر، إنه شلون تحفظ منه الأغنية. بس هي لها علاقة باللحن لو بالمغني؟ بالمغني. شلون لعد؟ هو يلون اللحن، هو يجمله، هو يوصل لك إياه.